إن أرضنا كونت بشكل بديع يظهر عظمة الله في خلقه، فمن أقصى المناطق الاستوائية الحارة إلى حافة أرض الجليد تدفن الأرض أسرارها يوما بعد يوم. في هذه الحلقة سنسافر معكم إلى أراضي الجليد ونكشف لكم 5 من أغرب الأمور التي وجدت مدفونة تحتها. ابقوا معنا. امرأة الإنكا، أضحية النار والجليد. هذه المرأة المتجمدة في الثلج قد لا تبدو مزعجة للوهلة الأولى، فوجهها البريء واستسلامها يخفي قصة تضحيتها. تم العثور على هذه المومياء على حافة بركان متجمد في العصور الأولى، وعلى ارتفاع 20,000 قدم فوق مستوى سطح البحر، وهي متجمدة بصحبة أطفالها. فقد أظهرت الأبحاث التاريخية أن شعوب الإنكا كانوا يقدمون الأضاحي للنار عند وقوع الكوارث أو الأمراض عليهم، أي أن هذه المرأة كانت ضحية شعبها إلى البركان. الباحثون والأطباء الذين أشرفوا على فحصها كانوا مندهشين وخائفين بصورة كبيرة، فشكلها الخارجي يظهر وكأنها امرأة نائمة على قيد الحياة، وبالأخص أنها ما زالت تعاني من القمل في شعرها. أثر المجهولون. عندما كان 2 من الأصدقاء يسيرون على طول بحيرة متجمدة، وجدوا شيئا غريبا في وسط البحيرة المتجمدة الواقعة في ولاية يوتا. فقد كان متجمدا بالكامل، ولكن أثره ظاهرا في البحيرة. بفحص الصورة جيدا سترى ثقوبا صغيرة في الجليد مع وجود تشكيل غريب تحتها. كثير من الناس اعتقدوا أنه بيض من عالم آخر، فالنسيج الخارجي يدل وكأنه قشر بيض متجمد. وما زاد الأمر تعقيدا أن الصديقان لم يأخذا أي شيء معهم للدراسة إلا هذه الصورة فقط، لكن العلماء يعتقدون أن هذا الشكل ناتج من تسرب النفط والملح الذي كان يستخدم لصيد الأسماك في الجليد، والبعض أشار على أنه تكوين طبيعي للثلج. فأيا كان الأمر، لا يوجد إلى الآن تأكيد رسمي لماهية هذا الشيء. مخلوقات العصور الأولى. آثار مخلوقات العصور الأولى موجودة في جميع أنحاء الأرض، ولكن سيبيريا تخفي العديد من هذه المخلوقات المتجمدة في كتل ضخمة من الجليد. فقد أظهرت بعض هذه الاكتشافات مخلوقات لم يتم اكتشافها من قبل. فقد تم اكتشاف نوع غريب من المخلوقات قبل بضع سنوات. يعتقد الباحثون أن هذا النوع من المخلوق يعود إلى عشرات القرون الماضية من عصور الأرض الأولى، وافترض على أنه من أوائل مخلوقات اليابسة العملاقة الشبيهة بالديناصورات. يبلغ ارتفاع هذا الكائن حوالي 9 أمتار، ووزنه أكثر من 7 أطنان، وما تزال هويته غريبة في عالم الحيوان. أودزاي، رجل الثلج. تم اكتشاف مومياء أودزاي المتجمدة عام 1991 من قبل سائحين في جبال أوتايل. يعتقد أن هذه المومياء تعود لعام 3000 قبل الميلاد. وعندما بدأ العلماء بفحص جسد المومياء، تبين أن أودزاي الرجل الجليدي قد توفي بشكل مؤلم بعد أن ضرب في رأسه بصخرة وسهم. والأمر الغريب أن 7 من الأشخاص الذين ساهموا في الدراسة توفوا أيضا بطريقة مؤلمة. كنز الجليد المدفون. اعتاد الناس في العصور الأولى والوسطى على دفن أموالهم لإخفائها عن أعين السارقين، وعادة ما كانوا يدفنونها في أرض مجاورة من بيوتهم. ولكن عندما يكتشف كنز تحت الجليد تولد قصة مشوقة. هذا ما حدث مع دانيال روش، وهو صياد كنوز فرنسي كان يبحث عن مونت بلانك في أوروبا الغربية، عندما صادف صندوقا معدنيا مليئا بالكنوز الثمينة في نهر بوسون الجليدي. كان الصندوق يحوي على 50 قطعة من المجوهرات الرائعة التي تعادل قيمتها ملايين الدولارات. فإذا كنت تعتقد أن أرض الجليد خاوية، فيجب عليك إعادة النظر مرة ثانية.